السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بكل خير. النهارده هنعمل مع بعض ادي قمح قدامنا اهو. هنعمل البليله الجميله بتاعتنا. شايفين انا نقيتها وخليتها زي الفل، وهندعمها بحبه الرز دول ومحدش يستغرب، هيدوها كثافه عاليه جدا. ادي الرز بتاعنا وادي القمح بتاعنا. هنحط زي ما قلنا الرز ده على القمح، هندعمه بيه. وتعالوا بقى نشتغل كده. انا نقعتها يعني لمده بتاع ساعه بالظبط كده. اهي ما فيهاش اي شوائب، وهقلبها قدامكم. بصوا زي الفل وما فيهاش اي حاجه، زي الفل. الميه بتاعتها رايقه وزي الفل. بعد الخطوه دي هرفعها على النار. هتشوفوا بنفسكم، هناخدها نرفعها على النار، ما فيهاش اي حاجه، زي الفل. حطيتها على النار اهي. هديها تقليبه حلوه كده. اهي بتغلي معانا ما شاء الله ما شاء الله، جميله جدا. هنبتدي نحط الرز بتاعنا وهنديها تقليبه حلوه طبعا. تقليبه جميله جدا كده على السريع. وما نضيفش يا جماعة أي حاجة. يعني المية قلت، هنضيف مية من الكاتل كده على طول، مية سخنة. ما نضيفش أي مية ساقعة. هنضيف إضافة كده من الكاتل، المية بتغلي قدامنا من الكاتل أهي. وهنديها تقليبة وهنسيبها بقى مع نفسها. هي مش هتاخد أي حاجة لأن احنا نقعينها طبعا. تقليبة اهي. ومش هتاخد سوا معانا طالما احنا نقعناها. شايفين زي الفل، بسم الله ما شاء الله. كده ايه، هي بتعتبر هتاخد غلوتين وهتخلص معانا. هنزلها طبعا، هجزقها كده. انا عندي العلب دي بشتريها، بحفظ فيها حاجات في التلاجة لو دمست فول او ما شابه ذلك يعني. ادي العلب اللي قدامكم كده، انا جزأت على حسب استخدام الافراد. والعلبة دي بحطها برضو في التلاجة من تحت، نستخدم منها لينا استخدام شخصي. هي العلبة دي هتبرد كده، وهنقفلهم وهنرفعهم في التلاجة. ادي العلب قدام عينيكوا اهي، على يعني حسب الافراد. انا احتجت علبة هسحبها، اقفلها واضغطها كويس كده. وادي المنظر قدامكم اهي، مش هتاخد مساحة مننا. وهنكون عارفين ان احنا بنسحب علبة الفرد. ادينا حد من حبايبنا حاجة وهناخد جزء. انا طلعته بره، هنبتدي دلوقتي نشتغل منه عشان نعمل منه العرض. ادي الجزء اللي انا خدته عشان اعمل منه العرض. هضيف له حبة فانيليا سايبة، وبلاش نكتر عشان الفانيليا السايبة بتكون شديدة شوية عن اللي هي البواكي اللي في الورق. فهنحط حاجة بسيطة جدا وهنقلبها كده كويس مع بعض. زي ما انتوا شايفين كده، انا عندي اللبن اهو غلياه، وحاطه له السكر بتاعه. زي ما انتوا شايفين انا حاطه السكر بتاعه. هديله تقليبه كويسه كده، انا محلياه يعني. هديله تقليبه كده. واكيد انا مش هستخدم اللبن ده كله، انا هاخد جزء منه بس اضيفه على البليله اللي احنا هناكلها دلوقتي. ودي اكلات شتويه اصيله جميله جدا. خدت جزء من اللبن كده اهو. خدت بالكم انا مش هاخده كله، حطيت اللي انا عايزاه بس. وهديها تقليبه حلوه كويس كده. كله كده بقى متجانس مع بعضه، اللبن الفانيليا والسكر كله. هبتدي كده اعبي حسب بقى ايه هشكل كده. في ناس بتحب تاكلها في فنجال زي كده. هنصب فنجاننا الجميل ده زي ما انتوا شايفين ما شاء الله تبارك الله، جميلة جدا. هنصب في سلطانية برضو، في ناس بتحب تاكل في سلطانية. يبقى احنا هنا عملنا الفنجان وحطينا في سلطانية زي ما انتوا شايفين كده. الأطفال بقى بيحبوا الكوبايات الجميلة دي اللي عليها رسمة تويتي، دي جميلة. دي أنا صبها كده عشان آدم هيفرح جدا بيها. شايفين عبينا سلطانية، وادي كوباية وادي فنجان. تعالوا بقى نشوف الترابيزة بتاعتنا هنعمل عليها ايه. هنكمل الصب ونرش عليها بقى ايه الإضافات بتاعتنا. ادي اهو قدامكم تشكيلة عبارة عن فناجيل كوبايات زي ما انتوا شايفين كده اهي. ايه رأيكم؟ حاجة ما شاء الله جميلة وخفيفة وقيمتها الغذائية عالية جدا جدا. لبن وقمح وسكر وحاجات حلوة. وهنطعمها بقى بالسوداني بتاعنا المطحون وجوز الهند اللي عندنا اللي مش عايز يخلص ده اهو قدامكم. وهنحط زبيب اهو زي الفل وجميل. الزبيب بتاعنا الجميل قرفة
هي رغبات. هنبتدي بقى كده ايه، نطعم الحاجات بتاعتنا اللي قدامنا ديت، السلاطين، الفناجين، الكوبايات، بجزء من الحاجات اللي احنا شفناها: القرفة، السوداني، جوز الهند، الزبيب. المنظر قدامكم اهو فوق الرائع، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، حاجة كده تفتح النفس. بسم الله ما شاء الله، شايفين الجمال؟ حاجة دسمة كده وجميلة وقيمتها الغذائية عالية. هنحط جزء من السوداني على كل طبق، وخلي بالكم انا هسيب كوبايتين فاضيين عشان لو حد عايز يشربها سادة، عشان دي احنا قلنا رغبات. احنا كده وزعنا سوداني، شايفين؟ في كل فنجال، في كل مج. لكن انا سبت كوبايتين، لو هتاخدوا بالكم في الاخر مش هحط عليهم اي حاجة. جوز هند، هنمشي بالتدريج كده. ادي جوز الهند، احنا في الاول حطينا سوداني وبعدين كده شغالين بنحط في جوز الهند. بسم الله ما شاء الله، حاجة جميلة جدا جميلة جدا. والفانيليا كمان مدية للبليلة ريحة صعبة، والقرفة كمان بسم الله ما شاء الله. بس ما تكتريش فيها، يعني يدوب هي نطرة كده على الفنجان أو السلطانية أو الكوباية بتاعتنا كده. احنا العرض كله قدامكم. بسم الله ما شاء الله، يا رب أكون أحسنت. ما تنسوش تفعلوا زر الجرس وتدعموني، وأشوف نسبة الاشتراك بتاعتكم وأشوف تفاعلاتكم الجميلة، ويا رب أكون أحسنت. النهاردة الجو ساقع، ودي حاجة تدفينا وحاجة هتفيدنا وحاجة كده طبيعية. بسم الله ما شاء الله، ما فيهاش أي مواد صناعية، كله من خير ربنا علينا. يا رب أكون أحسنت، وما تنسوش تفعلوا الجرس وتدوسوا اشتراك وتقولوا لي ايه رأيكم. ويا رب الموضوع يكون عجبكم وخفيف عليكم. دمتم في حفظ الله وأمنه. أشوفكم على خير.